إلى كل محبين تربية الأسماك واللي راغبين أنه ينشؤون مشروع صغير، مزرعة أسماك منزلية منخفضة الكلفة. أنا راح أعطي بعض النصائح قد تفيدكم في إنشاء هذا المشروع. أول خطوة، قبل ما نصرف أي مبلغ على المشروع لازم نتعلم كيف نصنع الغذاء بالمنزل. غذاء الأسماك هذا أني أصنعه بالمنزل. ليش؟ لو قمت أني بشراء هذا الغذاء من الأسواق راح يكلفني 3 أضعاف إذا ما أني قمت بإنتاجه بالمنزل. يعني اللي يريد ينشئ مشروع تربية أسماك وتكاثرها منزليا عليه أن يتعلم أول خطوة كيف يصنع غذاء الأسماك بنفسه، لأنها كلها تكاليف تضاف إلى مصاريف علف للأسماك، فتزيد من كلفة السمكة التي يتم إنتاجها. الخطوة رقم 2، يجب عليك أن تتعلم كيفية صنع الأحواض بيديك، إذ أن شرائها من الأسواق المحلية قد يكلفك 3 أضعاف إذا ما قمت بصنعها بيديك. عندي هذا الحوض عبارة عن بلوك خشب فصلته بيدي حسب القياس، وقمت بشراء نايلون مطري عالي الجودة. كل هذا الحوض ما كلفني $20. إذ يجب أن يكون حجمه مناسب لاستيعاب على الأقل 100 سمكة ليدر. أنا حاليا هسه بهذا الحوض حوالي 20 زوج يعني 40 سمكة، وبإمكان إضافة 60 سمكة ليدر قابلة للتكاثر. هذا الحوض عبارة عن بلوك خشب، قمت بإضافة رباطات حديدية من الأسفل مع براغي تثبيت خشبية ورباطات لمنع تهدل الحوض. وهاي نتيجة. أما الحوض الثاني فهو أيضا خشبي، عبارة عن بلوك خشب، قمت بتصميمه وقصه حسب القياسات والمساحة المتوفرة عندي، بالإضافة إلى امتلاكي أحواض زجاجية لتربية الأفراد. هذا الثاني وهذا الثالث. وعندي أحواض بسيطة من الفلين مصنوعة. هذه أحواض لتربية صغار الأسماك. هذا الحوض بأسماك عمرهن 13 يوم الحمد لله، وهذا حوض عمرهن ساعات. هاي أول تفقيسة، هذا أول فرخ يطلع عندي، أفراخ جولد فيش وأورندا. الخطوة الثالثة، لازم نتعلم كيفية بناء نظام فلترة بسيط وفعال نختزل به الكهرباء وكلف الفلترة. يعني هذا الحوض يمتلك نظامين للفلترة، نظام هوائي اللي هو اير بامب، ونظام مائي هو الواتر بامب. هذا الواتر بامب لأنه الأسماك الليدر تحتاج إلى فلترة أكثر من الأسماك الصغيرة. هذا النظام راح نحكي هسه على نظام المائي الواتر بامب. واتر بامب بسيط من الأسواق متوفر، قيمته $4، يتنظف كل شهر مرة، صوندة بسيطة وأنبوب تصريف مياه مثقب من الأعلى، وقمت بوضع به شبكة زراعية اللي هي نفسها اللي تغطون بها المحاصيل الزراعية لحمايتها من أشعة الشمس في فصل الصيف. هذا كل نظام الفلترة أنظفه مرة بالأسبوع. نظام فلترة بسيط وفعال. قمت بزرعه بالنباتات لكي أعرف مدى جودة هذا الفلتر، والحمد لله دا تشوفون نباتات عايشة بيه ومخضرة، إذن هو فلترة ممتازة.
أما النظام الهوائي فلترة المياه عن طريق الاير بامب، هذا كلش ضروري ومفيد بالنسبة لكل مربي، وعليه أن يقوم بشراء اير بامب قياس 80 لتر بالدقيقة يعبي هواء، وهذه منظومة توزيع الهواء على 6 أحواض اللي هي هاي الأحواض. هذا 1، هذا 2، هذا 3، هذا 4، هذا 5، عندي بعد حوض داخل البيت السادس. يكلف هذا الاير بامب حوالي $35 سعره عند أصحاب الجملة. مفيد وفعال، يعمل لمدة 24 ساعة على 24 ساعة. عليك أن تربي نوعين أو 3 أنواع من الأسماك. بالنسبة لي أنا مربي نوعين من الأسماك اللي هي جولد فيش وأسماك الكوبي. هذه النوعين أنا أربيها ونجحت بتفريخها، وعليك أن تنجح بتفريخ الأسماك، وعليك أن تراقب مدى نجاحك في تربية صغار الأسماك من عمر يوم، وكم سوف يتبقى لديك من إنتاج لعمر 30 يوم. يعني كل ما زادت عدد النجاحات بتربية الأسماك دون أن تموت لعمر 30 يوم، هذا راح يحدد مدى قوة إنتاجك بالمستقبل. وعليك أن تطورها دائما. يعني كل ما أنا عندي الهلاكات بدت 90%، خفضتها للهلاكات 80%، خفضتها إلى أن هسه وصلت الهلاكات الأسماك الصغيرة توصل نسبة الهلاكات 40% فقط، و60% ينجح يتجاوز عمره الشهر. هسه بني عمرهن أعتقد 12 يوم، عددهن حوالي 250 فرخ أورندا وجولد فيش. أما بهذا الحوض فعدد الأسماك تقريبا حوالي 100 سمكة أو أقل، عمرهن 4 أشهر و5 أشهر. وفي هذا الحوض أسماك عمرهن 2 وشهرين ونص، بالإضافة إلى تربيتي الحلزونات كلش مفيدة ولها رواج من بين المربين إذ يقتنوها. إن شاء الله هي سهلة التربية والتكاثر. هذه الحلزونات أربيها تقريبا حوالي عندي 500 حلزون، أطمح إلى أن أوصل هدفي إلى 1000 حلزون خلال الموسم، والأسماك أحب أن أوصلها إلى 1000 سمكة خلال الموسم، وإن شاء الله أبلغ هذا الهدف. النقطة الخامسة والمهمة، عليك أن تجد دائما طرق علاج الأسماك بدون استخدام الأدوية، إذن الأدوية مكلفة وأغلبها قد لا يأتي بنتائج كما تتمناها. أن الدواء الوحيد الذي استخدمه هو تغيير المياه وتحسين نظام الفلترة واستخدام محلول التطهير، المحلول الأزرق ميثيلين بلو، والملح الخشن الخالي من اليود. هذا كل اللي استخدمه في معالجة الأسماك المريضة، والحمد لله والشكر الخسائر قليلة. أما الخطوة المهمة وهي تطوير الغذاء دائما، خلطات الغذاء اللي تصنعها بإيدك دائما، إذ أن من المهم وضروري دائما أنه تقوم بعملية تطوير وإيجاد مصادر غذاء أكثر نفع لأسماكك، إذ لا يوجد نظام غذائي نهائي للأسماك، وإنما يخضع دائما الغذاء السمك دائما إلى التطور والبحث العلمي، وعليك أن تجد دائما مصادر رخيصة وفعالة للأسماك. أما الخطوة النهائية فهي خطوة التسويق. عندك التقنية الحديثة اللي هي تقنية التواصل الاجتماعي عن طريق استخدام الإنترنت. شبكة المعلومات جعلت من العالم قرية صغيرة يستطيع فيها المرء
الارتباط والدخول السوق في أي وقت وفي أي مكان وفي أي زمان دون الحاجة إلى مكان لبيع منتجاته مثل المحل، ولكن هو المحل لا يمكن الاستغناء عنه، إذ أن الخطوة التالية من بعد نجاحك المنزلي عليك بأخذ مكان في وسط السوق لزيادة المنافسة. أما النصيحة الأخيرة فهي أن لا تيأس إذا مرضت أو فشلت في بعض الجوانب في إنتاج وتربية الأسماك. عليك المثابرة والبحث الدائم عن الخلل الذي ارتكبته، إذ أن الأسماك لا مانع منها من تكاثر، والمانع الوحيد هو سوء التربية، تربية الأسماك والاعتناء بها. وعليك أن تجد في نفسك ما هو الخطأ الذي ارتكبته مما أدى إلى فقدان السمكة حياتها أو امتناعها عن التكاثر. هذا كل حبيت أصور لكم إياه، وإن شاء الله فيديو سريع سويته، ما أريد يطول عليكم. تحياتي لكم.